السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم حسين VFX دوت 89. واليوم مثل ما تشوفون اليوم جايب وياكم برنامج، يعني هو يعني شلون تقدر تقول مثل يعني فد مزحة، يعني تقدر تلعب ويا اصدقائك او هيجي، فيعني لا تستخدمها يعني بشغلات يعني مو زينة. اليوم مثل ما تشوفون يعني من العنوان هو برنامج شلون تفتح كاميرا موبايل صديقك. هذا هو البرنامج. راح اخليكم الرابط اسفل الفيديو شباب. طبعا يعني لازم شنو او متطلبات الفيديو، اقصد العفو متطلبات البرنامج، لازم الجهازين مربوطات على النت، هاي اول شي. ثاني شي لازم تضيف الحساب بنفس هذا البرنامج، بنفس هالموبايل وبنفس هذا الموبايل، نفس هذا الجهاز، حسابك الجيميل. فنبدي بسم الله، نطب على البرنامج منه، نقول له منه اقريت، فيقول لك لوج ان وذ جوجل، بمن تريد الحساب مالك. فاحنا شو نقول له؟ الحساب يكون موجود على هاي، موجود على هنا، نقول له هنا، نقول له نفس نعم شباب، هنا موافق. هاي مكتوب هنا yourself، يعني شنو؟ يعني نفسك انت، يعني كشخصيتك. يقول لك هنا منو مرتبط وياك، يقول هذا اسمك بالبداية مكتوب على yourself، هذا اسمك، والجوة الاسم الأجهزة المرتبطة وياك، جوة اسم الأجهزة المرتبطة وياك. يا جهاز هو هذا الجهاز، ندوس عليه، نختار الكاميرا، ندوس على الكاميرا، شوفوا شباب، يعني بدون لا فلاش، يعني مشتغل كل شي ماكو، بس يعني هو يعني جيل الانترنت بطيء، وحسب يعني الكاميرا والسرعة. شوفوا شباب، طبعا يعني هذا الصوت يعني ما اعرف يعني شنو يعني موقع بالعراب، ما اعرف، يعني هو صوت حسب يعني الانترنت يعني اللي عندك. ف نخرج منها من يمه، فاعلانات وما اعرف شنو. اوكي شباب، هسه احنا مو دخلنا الايميل، لازم تدخله هنا، أو لازم يعني الجيميل مالتك الحساب لازم تدخله بهذا البرنامج مال الجهاز، وبهذا البرنامج مال بالبرنامج هذا الجهاز. انت يعني شو تريد يعني هذاك الشخص ما يدخل عليك، تروح على الاعدادات، تروح منه على الاعدادات، شطي لوج اوت، يعني تسجيل الخروج بمن تطي تسجيل الخروج من هنا. هسه هو راح يعني هسه ذاك الشخص، مثل هذا الشخص بعد ما يقدر يدخل عليك، يعني ما يقدر بعد يشوف اسمك ويدخل عليك. فيعني شباب يعني هذا كل ما كان بالفيديو، وان شاء الله يعني نستمر بالقناة. شباب لا تنسون اللايك والسبسكرايب. كان وياكم حسين VFX من قناة
انا حسين في 98